الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله على ما أعطنا من الإنعام ووفق لنا للإتمام فريضة الصيام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي هدانا الدين الفطرة التي فطر عليها الأنام، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله مؤسس شرائع الإسلام صلى الله تعالى عليه وسلم ما دامت الليالي والأيام، وعلى آله وأصحابه الذين بلغوا عن النبي صلى الله عليه وسلم الشرائع والأحكام. أما بعد، فيا أيها الناس، إن الإسلام دين الفطرة. قال